أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض أغرب الاحتفالات بالأموات منذ العصور القديمة، وبعض الشعوب والحضارات لديها عاداتها وطقوسها في التعامل مع الأموات، لكن بعض هذه الطقوس غريب جدا ويكاد لا يصدقه عقل. في الصين القديمة كانوا يضعون جثث موتاهم في توابيت مغلقة ويعلقونها على سفوح الجبال. وفي الهند يحرقون جثث الموتى، وقد تحرق زوجة الرجل الميت نفسها مع زوجها، وهو ما يعرف بعادة الساتي. وكان في الفايكنج يضعون جثث موتاهم في قارب ثم يرسلوه في البحر ويحرقوه، وقد يحرقون معه جواري ونساءه بعد أن يقتلوهن. أما الفراعنة فهم أشهر من تعامل مع الموتى والجثث، فقد كانوا بارعين في تحنيط جثث موتاهم، وللتحنيط أسرار لا يعرفها سوى كهنتهم، ولا تزال المومياءات التي صنعوها تثير الدهشة والحيرة إلى يومنا هذا. وفي بلاد فارس القديمة كانوا يضعون جثث موتاهم على سطوح مباني خاصة تشبه القلاع، تعرف باسم أبراج الصمت، لكي تأكلها النسور. ومثل ذلك يفعل البوذيون في التبت، حيث يقطعون جثث الموتى ويقدمونها للنسور والجوارح، وما زال الزرادشتيون يفعلون ذلك. وهناك بعض القبائل في يابوغينيا الجديدة كانت مراسيم الجنازة لديها تتضمن تقطيع الميت والتهامه من قبل أقاربه وأصدقائه، وكان المخ يؤكل طازجا من قبل النساء والأطفال. وفي إيطاليا هناك مقبرة اسمها مقبرة الكابتشاين، تعرض جثث موتاها للسياح وهي معلقة على الجدار كاللوحات. وفي العصر الفيكتوري كان الناس إذا توفى أحد أفراد عائلتهم وتخليدا لذكراه يقومون بقص شعره ويصنعون منه أشكالا فنية كالأساور والقلائد والدبابيس. ولا يقتصر الأمر على الشعر فقط، بل يتعداه إلى الأسنان أيضا، حيث كانوا يصنعون منها خواتم بأشكال مختلفة ويتفننون في ذلك. ومن الأمور الجنائزية الأخرى التي كانت متعارف عليها في ذلك العصر وقد نجدها غريبة اليوم هي التقاط صورة تذكارية لجثة الميت وهو يرتدي ملابسه ويجلس على الكرسي في هيئة الأحياء. وفي أحد أغرب الاحتفالات على الإطلاق يقوم مواطنو بوليفيا في كل عام بإخراج أقاربهم الموتى من قبورهم ويحتفلون بهم، حيث يقومون بتزيين الجماجم بالورد ويضعون في فمها السجائر، ويسمى هذا اليوم نيا تايتاس، وهي طقوس ممتدة منذ مئات السنين. أما يوم الموتى في المكسيك فهو من أشهر الاحتفالات لديهم، حيث يقام في اليومين الأول والثاني من شهر نوفمبر من كل عام، فيقوم الناس بالاحتفال بأقاربهم الأموات، حيث لديهم اعتقاد بأن أرواح الأطفال الموتى تعود إلى الأرض في اليوم الأول من شهر نوفمبر، بينما الثاني من الشهر يكون الدور على أرواح البالغين. وفي هذين اليومين الموعودين تتوجه حشود كبيرة من المحتفلين للمقابر، فيقومون بتنظيف القبور وتزيينها بمختلف أنواع الزينة، ويقومون بالرقص والغناء ويقدمون القرابين، وهي عبارة عن الأكل والشراب المفضل الذي كان يحبه الميت. والبعض يقوم بكتابة القصائد القصيرة مهداة للميت. ويعود أصل هذا الاحتفال إلى حضارات أمريكا الوسطى والجنوبية، وبخاصة الأزتيك والمايا. أما أغرب الاحتفالات الخاصة بالموتى فهي تلك التي تجرى في قرية تدعى توراغا في أندونيسيا، حيث تمتلئ القرية بالجثث في شهر أغسطس من كل عام، إذ يقوم الأهالي باستخراج الجثث وتنظيفها وإلباسها ملابس جديدة، ويضعونها في توابيت ويطوفون بها في أنحاء القرية. ويسمى هذا الطقس ماينين، والتي تعني احتفال تنظيف الجثث. ومن الاعتقادات السائدة في تلك القرية هي أن روح الميت يجب أن تعود للمكان الذي ولدت ونشأت فيه،
ولذلك حين يموت أحد أفراد قرية توراجة في مكان ما بعيد عن القرية، فأن على أهله السفر وإحضار جثته ليتم دفنها في القرية. شكرا لمتابعتكم، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة، مشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من